Bonjour, chers élèves. Aujourd'hui, on va étudier ou bien on va travailler ensemble les valeurs de l'imparfait et du passé simple. Donc, ça, c'est une leçon très facile. واحد الدرس ساهل بزاف، خصكم غير شويه تركزوا معايا ومهم بزاف بالنسبه للتلاميذ ديال الثالثه اعدادي التاسعه، بالنسبه ديال اللي كيقراو في الليسي السانكيام والسيزيام عندهم لي فالور دو لامبارفي حيت كيقراو لي غومون التاسع حيت كيكون كيقراو لا نوفيل. دونك لي فالور ملي كيعطيك الاستاذ واحد الباراغراف كيقول لك حدد لي لا فالور دو لامبارفي، انت كتعرف هذاك الباراغراف راه مثلا لو فيرب في لامبارفي، ولكن خصك تقول كيس كيل اكسبريم هذاك الفقره شنو كتعبر، داك الجمله شنو بغات تقولي، شنو علاش كتعبر. دونك خصك تكون قاري لي فالور باش تعرف هاد لامبارفي راه لامبارفي ولكن شنو هي لا فالور ديالها، وتكون عاوتاني قاري لي فالور ديال باسي سامبل، يعني ابار لي تيرمينيزون عرفتيهم ولكن خصك تحدد انا فالور. دونك لامبارفي فيه 4 ديال لي فالور، غنشوفوا اليوم 4 لي فالور في لامبارفي، يعني فوقاش كنستعملوه في 4 الحالات، والباسي سامبل عندنا 5 ديال لي فالور كنستعملوه في 5 ديال الحالات. دونك بالنسبه للغيسي كنلقاو فيها لامبارفي دون ان ريسي او باسي، يعني لامبارفي و باسي سامبل هو زمان ديال الماضي، كنلقاوهم بجوج في الغيسي. في البدايه كنلقاو لامبارفي كنديرو فيه لا ديسكريبسيون يا البيرسوناج، وفي لي زاكسيون كنلقاو الباسي سامبل. الوغ اون كومونس، انا راه شرح الدرس بطريقه سهله بزاف وغتلقاو التمارين والاجوبه. دونك نبداو بلامبارفي لا ديفينيسيون، يعني فوقاش كنستعملو l'imparfait. L'imparfait s'utilise pour les actions de second plan. Ces actions ne sont pas précisément datées. يعني les actions ديالو الافعال اللي كيداروا ما عندهمش واحد لا دات معين. Ils ont une durée indéterminée وعندهم واحد الوقت غير محدد. يعني هما les actions ديال l'imparfait طوال بزاف العكس ديال passé simple. يعني l'action كتكون عندها واحد لا durée très longue. دونك هنا نشوفوا لي فالور ديالو، يعني فوقاش كيتستعمل لامبارفي. اولا كيتستعمل ملي كتكون عندنا لا ديسكريبسيون، يعني ملي كنبغي ندير انا الوصف، كنبغي نوصف كنستعمل كونجوغي لي فيرب في لامبارفي. اكزامبل لو سيل ايتي بلو، هنا عندنا لوكسيليير اتر في لامبارفي، دونك انا كنوصف به لو سيل ايتي بلو. Deuxième exemple, la maison avait 4 fenêtres. Donc هنا عندنا la description كنستعملو في la première يعني الفالور الاولى ديالو pour planter le décor. Deuxième valeur فوقاش كنستعمل l'imparfait في action répétée، يعني ملي كتكون عندنا la répétition التكرار ولا l'habitude العاده، يعني شي حاجه انا كنكررها يوميا، يعني كنت كندير l'imparfait واحد لو طون ديال لو باسي، كنت كنستعملها شحال هادي في الماضي ولكن كنت كنديرها chaque jour. Donc exemple chaque soir je rentrais à pied chez moi، يعني كل مساء. دونك هاد لاكسيون ديال رونتري انا كنت كنديرها شحال هادي في الماضي ولكن كنت كنعاودها كنديرها chaque soir. Deuxième exemple, il prenait le bus de 7 heures. Donc هنا عندنا il prend ce bus régulièrement. عندنا ديما كان كيفيق الصباح وكياخذ لو بيس ديال 7. دونك هنا عندنا تكرار. Troisième valeur عندنا simultanéité. Exemple, pendant que le professeur expliquait, les élèves écoutaient. Donc simultanéité هي التزامن، كيكونوا عندنا جوج ديال لي فراز بلوتو، كيكونوا عندنا جوج ديال لي فيرب في نفس لا فراز، يعني جوج لي زاكسيون كيداروا في نفس الوقت. انا كندير هذه دونك il fait les deux. دونك هنا عندنا لا فراز كنديروا فيها les deux en même temps. pendant que le professeur expliquait الاستاذ كيشرح ولي زيليف كيسمعوا، دونك عندنا جوج الافعال كيداروا في نفس الوقت. il faisait ses devoirs dans la cuisine pendant que maman cuisinait. action longue، يعني الفالور الرابعه ملي كتكون عندنا واحد لاكسيون لونغ، يعني لاكسيون سيتادير اون اكسيون كي دور، يعني المده ديالها طويله ما كنعرفش انا فوقاش بدات فوقاش سالت. دونك اكسيون لونغ. il marchait toute la nuit. il marchait toute la nuit. donc le verbe marcher هذا كيدل على action longue. maintenant le passé simple. Le passé simple marque des actions qui ne durent pas dans le passé، يعني هي الباسي سامبل هو ماضي ولكن داك لي زاكسيون ديالو ما كانش فيهم الوقت، كنديرها انا داك الساعه وكنساليها داك الساعه. كنقول جو فرابي باغ اكزومبل دقيت الباب، دونك صافي دقيت اعتبرت ليا في الماضي ولكن راه سالات. qui n'ont eu lieu qu'une seule، يعني هاد لاكسيون هادي ما كتوقع غير مره واحده، ماشي كي بحال لامبارفي فيه لابيتود العاده
كتبقى كل مره كديرها كل شاك سوار شاك ماتان تو لي ماردي تو لي. دونك هنا عندنا كتوقع مره وحده. دونك بارابور على l'imparfait le passé simple exprime une action qui dure moins longtemps que celle de l'imparfait. يعني l'imparfait l'action ديالو طويله بارابور مع الباسي سامبل. دونك فوقاش كنستعملوا الباسي سامبل؟ اولا لا بروميير فالور الفالور الاولى ديالو فوقاش كنستعملو ملي كتكون عندي اكسيون سودان، يعني اكسيون مفاجئه، شي حاجه فجاه. اكزامبل جو مو بروموني دون لو بوا سودان il surgit devant moi un renard، يعني فجاه ظهر قدامي غونار. دوزيام فالور كنستعملو في الفالور الثانيه فوقاش ملي كيكون عندي سكسيسيون دي زيفينمون، تسلسل ديال الاحداث، يعني حدث ورا حدث ورا حدث ورا حدث. دونك هاد لو طون هذا راه ديال لا ناراسيون. ملي كتكون عندنا سكسيسيون c'est-à-dire il fait une chose après l'autre، يعني وحده ورا وحده. اكزامبل لو شاسور بري سون فيزول فيزا تيران اي تيا ان اورس، يعني اول لاكسيون عندي بري هز بروندر فيزا تيران اي تيا. دونك عندنا تسلسل ديال الاحداث متابعين. troisième valeur action brève، شي حاجه بريف هي ما كتاخذش ليا حتى ثانيه بالزربه. اكزامبل ان افيون سو بوزا، لافيون حطات، يعني ماشي حطات وبقات غاده، غير هذيك لاكسيون ديال حطات الرويد هكا على الارض، هذيك هي بغيف، يعني كيف ما انت حطيتي ستيلو في الطبله. دونك هذيك لاكسيون بغيف. جو بوزي لو ستيلو، يعني ملي كتحط ستيلو راها بغيف. الفالور الاخرى اكسيون اشوفي، ملي كتكون عندي واحد لاكسيون يعني هي راه مساليه راه غادا تسالى ولكن كتاخذ ليا واحد شويه الوقت، يعني اكسيون دونك هاد لاكسيون كتكون افيك ان ديبي اي اون فين، كتكون عندها البدايه ديالها وكتعرف فوقاش غادي تسالي، اللي كتوقع في واحد لو مومون بريسي، يعني واحد اللحظه محدوده. اكزامبل لافيون ديسبارو دون لو سيل، الطياره ديسبارو اختفت في السماء. دونك هاد لاكسيون هادي اشوفي تسالات حيت هي اختفت، راه الطياره انت كتشوف فيها هي طالعه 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 حتى ما بقاتش كتبان. دونك هاد لاكسيون خدات ليا واحد شويه الوقت وتسالات، ولكن انا ما كنحددش شحال ديال الوقت. اكسيون ليميتي هادي العكس بحال اشوفي، ولكن كنحدد شحال الوقت. هذيك اشوفي كتاخذ لي واحد شويه الوقت وكتسالي صافي. المهم خدات لي واحد شويه، ماشي بحال بغيف راه بالزربه. اشوفي كتاخذ لي شويه، ليميتي حتى هي محدوده كتاخذ لي واحد شويه، ولكن الفرق ما بين ليميتي و اشوفي بالوقت. ليميتي كنحسب كنقول شحال الوقت. اكزامبل لو روا غينيا اون فرانس 72 ans، هنايا الملك حكم فرنسا 72 عام، يعني انايا الفرق ما بين اشوفي انا كنقول شحال الوقت، ولكن تما ما قلتش الطياره شحال اختفت 5 دقائق 2 دقائق. دونك انا تما كنقول الوقت اللي اختفت فيه الطياره، بلوطو ما كنقولش الوقت اللي اختفت فيه الطياره انا ما كنقولوش راه اختفت، ولكن راه خدات لي واحد شويه حتى الملك حكم راه خدا واحد الوقت كنقول شحال الوقت. دونك ملي كتكون عندكم واحد الوقت مكتوب كاين شحال، يعني هذيك كتسمى ليميتي. ملي كتكون واخده ليا شويه الوقت وما قلت شحال الوقت خدات هذيك اشوفي. دونك دابا نشوفوا هاد ليكزارسيس غتفكروا فيه واحد شويه ابري غتلقاو لا كوريكسيون. دونك انديكي لا فالور دي فيرب سويفون، هاد الافعال هادو لينا. دونك هاد لي فراز غنقراو كل فراز ونحدو لا فالور ديالها. دونك tout à coup il prit ses jambes à son cou. دونك pris هنا عندنا لو فيرب prendre pris نصرف الباسي سامبل، دونك غتقلبوا على لا فالور ديال الباسي سامبل. دوزيام les enfants jouaient dans le jardin depuis le matin. دونك jouer l'imparfait غتقلبوا على لي فالور ديال l'imparfait، يعني هذه ان فالور كتعطينا هاد لو فيرب. chaque soir je faisais mes devoirs. donc l'imparfait le verbe faire faisait. elle était belle et gentille. était le verbe être. Et la dernière phrase il se leva en sursaut, le verbe se lever. il se leva, se brossa les dents, s'habilla en vitesse et sortit en courant. donc هنايا عندنا الفيرب الاول se lever, se brosser, s'habiller et sortir. donc مصرفين في الباسي simple. donc la correction, la première action soudaine يعني فجأة tout à coup فجأة. les enfants jouaient يعني كيلعبوا وقت طويل كياخدوا action longue. chaque soir يعني عندنا التكرار chaque soir. elle était belle la description. donc هنا أنا كنوصف elle était belle et gentille.
La dernière phrase, il se leva en sursaut. Donc, هاد الفراس فيها بزاف لي فيرب، يعني عندنا succession. Phrase successive يعني succession des événements. Se leva يعني se leva brossa s'habilla sorti. Donc عندنا تسلسل ديال الأحداث. Donc le passé simple, la valeur succession des événements.